सब यही आएंगे। ये रुपया परमिट के 15 रुपये छोड़ देंगे। 둘이 길로 야게 ذكر محمد مسعود بالله. يلا بيسام يلا. يلا يا شيخ النوار حرك النوار يا شيخ. طرف شوي يلا هاي بسام يلا شيخ يلا يا ضيف الرحمن الله يهديك سلمك سلمك بسام. يلا يا شيخ بسام جلد بسام يلا بسام جلد يا سيد حرك اللي واقف.